أقول يا قلب لا تشرع على غلطة الغير ولا تعاتب العالم على كل زلة الناس واجد والنشامة بهم خير ومنعاف قربك يبيض الوجه خله ولو أنت بالدنيا تذوق التعازير اصبر وكافح بالزمن كل علة الحر ما يأكل طعام العصافير ويموت ما يرضى لنفسه مذلة وانت ربيت ماكرا لا الأساطير ورقيت معهم للنجوم المطلة لا تنزعج لو جتك بعض التفاكير اللي عقد الحبل لازم يحله والعمر فرصة والليالي مقادير ورزقك على اللي خالق الكون كله والموت ما خلالنا قيس وزهير يليت بعض الناس عقله يدله أحد يفكر كيف رد المخاسير وحد ولا مرة يصحح سجله دنيا تغير صاحي العقل تغيير تمشي بنا من دون مذهب ومله يلا عسى منها نشوف التباشير ولا نموت ولا نعيش من ذلك سلامتكم الله يجزاك عنا خير ويبارك فيك أمين أخونا عبد العزيز.